انا مش زعلانه، انا واخده على الحاجات دي كتير، واخده على الهبل، واخده على العبط، واخده على الفبركه. آه عادي يعني، مش فارق معايا والله. فعالميا عالميا ان اللي بيخش لايف ما ينفعش يتاخد له سكرين شوت خالص، لان بيبقى طالع على الشاشه كلام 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 الناس اللي بتبعت. ما ينفعش يتاخد سكرين شوت خالص من غير الكلام. فده اكبر دليل على ان هم خدوا حاجة وركبوا عليها وشالوا الكلام اللي على البتاع، فاهم؟ دي عالميا عالميا معروفة.